طيب معلم هيك عبايات نسائية شلون عم توفي معكم بسعر 10 دولار؟ هي اللي عم تنباع بالسوق 20 و25 دولار. البركة ودعاء هالعالم. يعني هذا الكم العريض. الكم الشرعي واللي هيك له عريض. هذا الموديل وهذا الموديل متوفر طبعا كلهم الوان، جملة مفرق. حلو. المقاسات، المقاس اللي بدك اياه من 1 لل8 لل8 كله موجود. طيب عندك تشكيله. اشو هذا القماش؟ هي ساتان الحرير. حلو. مانتو عباية استقبال، هي إيه؟ صيفية ربيعيه، جايين على عيد ولا احلى من هيك. طبعا متوفر من الالوان كمان 10 دولار. حلو. عبي صيفي حتى هيك شيء نظام قفطان. ايه ايه كمان 10 دولار، متوفر موديلات واشكال منه. 10 دولار عباية صيفي. معلم بس اشرح لي شلون عم توفي معكم ب 5 دولار وب 10 دولار هيك ترتيبي. اللهم صل على سيدنا محمد، اشرح لنا شوي. اول شغله اهلا وسهلا بجملو وكرمال جيتك، نحن هون شهد ستايل، ملك العروض. حلو. ملك التنزيلات. المانطو اللي بايدك سعرها 10 دولار، 450 ليرة تركي. صيفي ولا شتوي؟ صيفي شتوي، في عنا صيفي شتوي. هاي عندك هيك شيء مانطو، هي عباية موديل مانطو. حلو. ما عرفت ب 10 دولار. قماش تركي ولا وطني؟ قماش وطني. قماش وطني نوع اول. حلو. متوفر عندنا جملة ومفرق وكميات. طيب معلم اشو هي الواجهة واشو اسعارها؟ هي الواجهة بسم الله، ولادي ولادي بناتي ولادي صبيان يعني. حلو. محير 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 محير، توينزات ما توينزات، محير محير محير. ايش قد معلم؟ 5 دولار، 5 دولار، 5 دولار. المحير ب 5 دولار، 5 دولار. حلو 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 حلو. 5 دولار يا بلاش، 5 دولار قطعتين. طبعا هذا كله عم بعرض لك اياه قطعتين. قطعتين. اي هي 5 دولار. طيب معلم 5 فوق دولار. فوق فوق ما بدها 10 دولار، 3 قطع، الجاكيت والكنزه وبنطلون البيجامه 10 دولار، القميص 10، الجاكيت الربيعي طلعه جايين على عيد 10 دولار، هيك شيء الكارو 10 دولار. طيب البضائع في منها جملة في مفرق موجود، اذا بتقرب شوي بس بتصورنا هون مثلا، في لسه ما عم نلحق نفتح. عندك مثلا هون في شيء، وجايتنا سيارة شاحنة ان شاء الله بورتر مليانة بضاعة. طيب. موجود شو طيب. ما بدك موجود. طيب. بضاعة. ما عاد شرحنا شوي على باقي الترتيب عندكم. اخي انا هذا صنفي الاساسي الفساتين، شغلي فساتين. فساتين. سهره. سهره، هدول فساتين سهره كلها ان شاء الله بضاعة تركيه ساتان نخب اول. عندي اجار. خد الاجار. عندي اجار، عندي للفقير وعندي للغني. حلو. بدك ب 500، بدك ب 1000، بدك ب 1500، موجود عندنا. يعني جديد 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 مو ملبوس. حلو. يعني بلش في عندنا 500 من 10 دولار ونحن طالعين. من 10 دولار ونحن في عندنا طالعين. بيع من 25 دولار ونحن طالعين. نعم. والعرض اللي ما راح يطلع هلا بالفيديو، باخر الفيديو، بدله بيضاء. نعم. قماش تركي، دانتيل تركي. حلو. شاحة متر ونص. حلو. مبيع ب 50 دولار، واصل لباب البيت مع الشحن مجانا. لكل محافظات سوريا؟ لكل محافظات سوريا. عندك هيك شيء